في العالم رعب جديد، هذه المرة ليس من فيروس قاتل للبشر، بل من أزمة مالية خانقة قد تطيح باقتصاد الكوكب. وإن كان الرابط بين هذا وذاك بلد المنشأ الصين، فمن هنا بدأت مؤشرات الانهيار مع إرهاصات إفلاس الإمبراطورية العقارية الصينية العملاقة إيفرغراند. كل العالم يضع يده على قلبه، وفي الذاكرة أزمة رهن عقاري ضربت كل العالم عام 2008، ما يزيد الرعب خاصة بقلوب بعض أثرياء الكوكب ممن اختاروا الإبحار على متن إيفرغراند، سفينة تايتانيك العقارية الصينية التي اصطدمت بجبل ديون جليدي يتجاوز 300 مليار دولار، لتتهاوى الشركة المصنفة كثاني أكبر مطور عقاري في الصين وثاني أكبر مجموعة في العالم من حيث الإيرادات، وتصبح في طريقها إلى إفلاس مفاجئ وسريع مع هبوط سهمها نحو 80% منذ بداية العام، بعد أن كان في الآونة الأخيرة مصنفا الأفضل في آسيا، في وقت يبدو أن الحكومة الصينية التي اكتفت بضخ 14 مليار دولار في النظام البنكي لتوفير السيولة ليست بوارد وضع خطة لإنقاذ عملاقها العقاري، بعد أن طلبت من الحكومات المحلية الاستعداد لانهيار محتمل لإيفرغراند. ما حد بالشركة رهن بعض ممتلكاتها ومعداتها لتأمين سداد جزء من القروض التي بلغ متوسط سعر فائدتها 9.2%، قبل أن تعطي الشركة العملاقة الصينية إشارة أخرى على قرب انهيارها من خلال تعليق التداول بأسهمها في بورصة هونغ كونغ دون أن توضح الأسباب. فهل حقا العالم كله مقبل على محنة مالية أشعلت فتيلها إيفرغراند تشابه أزمة الرهن العقاري التي أشعل فتيلها بنك ليمان براذرز في عام 2008؟ بين الصعود والسقوط. في عام 1996 أسس شوجايين في إقليم غوانزو الصيني شركة عقارية اتخذت من شينزان مقرا رئيسيا لها، وما هي إلا أعوام قليلة حتى أصبح شوجايين خامس أغنى أغنياء الصين، وبات يعمل في شركته العملاقة نحو 200,000 شخص، إضافة إلى توفير 3.8 ملايين وظيفة بشكل غير مباشر، كما لديها نحو 51 شركة تابعة تنشط أساسا في الخدمات العقارية حول العالم عبر وجودها في 280 مدينة، حيث بات العملاق العقاري الصيني يقدم خدماته في 4 قطاعات رئيسية، وهي التطوير العقاري والاستثمار العقاري وإدارة الممتلكات، إضافة لقطاع يسمى الأعمال الأخرى وينشط بمجال تشييد العقارات والفنادق والتأمين. كما تمتلك مجموعة إيفرغراند أيضا نادي غوانزو لكرة القدم الذي يتولى تدريبه بطل العالم الأسبق الإيطالي فابيو كانافارو. كذلك تنشط المجموعة في سوق المواد الغذائية والمياه المعدنية من خلال علامتها إيفرغراند سبرينغ. وإلى هنا كانت إيفرغراند تسير بخط تصاعدي لتبدو بطريقها لاحتلال القطاع العقاري ليس في الصين فقط بل في كل العالم، إلا أن الشركة العملاقة الصينية وقعت فجأة في فخ التوسع والتنويع، حيث انخرطت في قطاع السيارات الكهربائية لتؤسس سنة 2019 شركة إيفرغراند أوتو بهدف إحداث ثورة في القطاع ومنافسة مجموعة تسلا الأمريكية، لكنها بعد 2 سنين لم تتمكن من تسويق أي سيارة، وانخفضت قيمتها السوقية من 120 مليار دولار إلى 50 مليارا. إلا أن هذا الفشل لم يوقف العملاق الصيني عن استمرار توسيع الاستثمارات عبر محاولة فتح منتزهات ترفيهية تنافس بها ديزني، إلا أنها لم تنجح إلا بتأسيس منتزها واحدا بشكل جزئي من أصل 15 منتزها ترفيهيا أعلنت عنها في مخططاتها. كما فشلت استثمارات المجموعة في قطاعات أخرى دخلت بها مثل السياحة والإنترنت والتأمين والصحة والقطاع الرقمي. ومن باب الإنصاف فليس الشركة وحدها من تتحمل أسباب الانهيار، إذ لعبت الحكومة الصينية دورا كبيرا بمحنة عملاق العقار الصيني من خلال تجديد شروط تنظيمية متعلقة بحصول مجموعات التطوير العقاري على القروض
لخشيتها من التسارع المفرط في وتيرة الأنشطة الاقتصادية، ما تسبب بعجز إيفرغراند عن بيع أصولها العقارية قبل الانتهاء رسميا من بنائها، بعدما استفادت سابقا من نموذج البيع قبل إنجاز البناء لتغطية نفقاتها ومواصلة أنشطتها. ومع حلول 15 من سبتمبر من عام 2021 بدأ أن الأزمة وصلت ذروتها، حيث دعت الحكومة الصينية مجموعة من خبراء المحاسبة والقانون لفحص الموارد المالية لمجموعة إيفرغراند بعد تراجع سعر سهمها بنحو 80%. وما هي إلا أيام حتى جاءت الإشارة الأهم من شركة بلومبرج على قرب انهيار إيفرغراند، فتحدثت عن إعادة هيكلة شركة التطوير العقاري الأكثر مديونية في العالم، ما دفع وكالات التصنيف الائتماني العالمية إلى تخفيض تصنيف المجموعة. العالم يشد الأحزمة. رغم كل المصائب المالية التي أحاقت بإيفرغراند، إلا أنها ما زالت تنفي أن تكون على شفير الإفلاس، مكتفية بالكفاح حاليا لبيع الأصول بسرعة لسداد بعض ديونها الضخمة، بعد أن ضاعفت في السنوات الأخيرة عمليات الاستحواذ، وباتت حاليا مثقلة بديون مستحقة تقدر ب$305 مليار، لتنطلق شرارة الأزمة العالمية من الصين بخروج سلسلة احتجاجات من مشتري المنازل الغاضبين والمستثمرين والموظفين، قبل أن تستشعر الولايات المتحدة الخطر إثر تحذير وكالة فيتش الأمريكية من تداعيات الأزمة العقارية التي ستعرض قطاعات اقتصادية أخرى إلى مخاطر على رأسها المصرفي، إذ وصل تأثير أزمة إيفرغراند إلى أسواق المال حول العالم، مع محاولة المستثمرين النأي بمصالحهم عن إفلاس المجموعة المحتمل، حيث أقدمت زوجة الملياردير جوزيف لاو على تقليص حصتها من 8.15% إلى 7.9%، إذ باعت زوجة الملياردير تشان هوي وان نحو 24.4 مليون سهم من محفظتها. كما تهاوت البورصات الصينية والعالمية بموازاة انكماش الاستثمار في قطاع الإنشاءات، فيما تراجعت مبيعات التجزئة والإنفاق الاستهلاكي، قبل أن تهوي أسعار العملات المشفرة، وعلى رأسها العملة المشفرة الأكبر والأشهر في العالم بما يزيد على 8%، حتى الجنيه الاسترليني هبط على أدنى مستوى له، متضررا من موجة مبيعات عالمية أثارتها مشاكل إيفرغراند. كذلك هوت الأسهم الأوروبية والأمريكية، ما أشعل الذعر بين المستثمرين. وفي منطقة الخليج تراجع المؤشر العام مسجلا أحد أسوأ أيامه، ما أدى لأوسع هبوط للأسواق العالمية بالتزامن مع أزمة إيفرغراند التي قد تضع العالم كله أمام محنة مالية تعيد رسم خارطة الكوكب الاقتصادية.